أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزبر من زبر الماد ما وما وزبر من زبر الماد ما وما الزبدال أض را كدي زبر را أضرا كا زبر كا أضراك الزبدال أض را كدي زبر را أضرا كا زبر كا أضراك من زبر لامل عين زبرا قاب زبر كا مل أقاب با زبر با مل أقابا تبشتو مل أقاباتو من زبر لامل عين زبرا مل قا زبر كا مل أقا با زبر با مل أقابا تبشتو مل أقاباتو وما أدراك ما العقبة. आज पर रुकेंगे तो पढ़ेंगे वमा अदराक मल अक़बा।